سبحان الذي يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل سبحان الله كثيرا والحمد لله كثيرا كما ينعم كثيرا إله كريم حليم ودود رحيم اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته واستنصرك فنصرته واستهداك فهديته واستغفرك فغفرت له وتوكل عليك فكفيته ومن دارك دار السلام أدنيته برحمتك يا أرحم الراحمين.